اليوم راح نشوف موديلات دشاديش عراقية جديدة 2025، كلها راحة وأناقة ما تنوصف. فصالات بخامات خفيفة تناسب الجو الحار، وبتفصيل يخليج مرتاحة طول اليوم. كل موديل ينزل بقصة متقنة تعطيك شكل مرتب وجذاب. القماش ناعم وعالي الجودة، يخليج تحبين كل لحظة تلبسينها. هاي الفصالات تناسب كل بنت تحب التميز، سواء بالبيت أو بالمناسبات الخفيفة. القصات مريحة وتخليج تتحركين بحرية بدون ضيق أو ثقل. الألوان ناعمة ومريحة للعين، تفتح النفس وتعطي طاقة إيجابية. حتى لو تحبين البساطة، تلاقي موديلات تخليج تحسي بالذوق العالي. الخياطة مرتبة وتركز على كل تفصيلة صغيرة، حتى الموديل الأخير يخبل. كل قطعة تحكي قصة جمال عراقي أصيل مع لمسة عصرية. خليج دايما متجددة بأناقة تناسب ذوقك الخاص. إذا حبيتي هالفيديو لا تنسين اللايك والاشتراك حتى توصلكم كل جديد، وشاركي الفيديو ويا خواتك وصديقاتك حتى يستفيد الجميع. فصالك علينا دايما مع أحدث الصيحات وأجمل الفصالات. استنيونا قريبا بموديلات جديدة تخليك دايما في القمة. قولوا لنا شنو أكثر موديل عجبك. الجمال والراحة يمشون سوا، وهذا اللي نحرص عليه بكل فصالة نعرضها. خليكي متألقة وفخورة بذوقك العراقي الأصيل. لا تنسين تدعمونا بلايك واشتراك، لأن دعمك يعني لنا الكثير. ودام ذوقك راقي، فصالك علينا دايما موجودة لجيب كل جديد.